هلا وحبايبنا، ورمضان كريم. رمضان كريم عليكم، والله يعوده بالخير والبركة. آمين يا رب العالمين. وبهذا الفيديو اليوم راح نسوي معاكم تنسيقات، مو تنسيقات، خلينا نقول شنو نقول؟ ترتيبات. زينة رمضان. ترتيبات؟ ترتيبات رمضان، زينة رمضان. طبعا احنا مصورين هذا الفيديو واللي هو باكر رمضان، وكانوا الاولاد على اساس معانا، وبعدين شنو اللي صار؟ لازم يروحون ينامون لين تاخروا، صاروا تقريبا الساعة 10 راح تصير. شفتوا؟ وهنا انا بعد قاعد ارسلها. In your drawer. The first one. أول واحد. حبايبنا تعالوا معنا بهذا الفيديو، راح ننسق ونرتب حق رمضان. طبعا هذا الشيء كلش يستانسون به الاطفال، وكل سنة يستانسون، خصوصا ارسلان، ايان، يزن، يحسون بفرحة رمضان، خصوصا اذا احنا غير عن الدول العربية. انتم وين عايشين؟ احنا عايشين بامريكا، ما عندنا هذه الاجواء، ما عندنا اهل، بس انا ووعد واولادنا ساكنين هنا في امريكا، وانتم اللي صرتوا جزء من عائلتنا. لذلك من يشوفون نجهز الرمضان ولا نزين الرمضان يستانسون. طبعا فرحانين لان باشر راح يصومون الحلوين. ايان ويزن يصومون، وارسلان فرحان بالزينه وكل شيء، ودائما صاروا خلاص ينتظرون رمضان لانهم يتذكرون الزينة، عودتهم على الزينة وعلى الصيام، على الشوربة والاكل اللي احنا نسويه برمضان، فكلش التليفون راح حابين. يطيح من ايدي. طبعا زوزو تاخرت ساعتين تلغي. خلاص هسه ما نطول عليكم، تعالوا خلونا نبلش ال vlog. حبايبنا هاي الزينة مالتنا من رمضان اللي طاف، طبعا طلبتها من امازون، راح احط لكم بصندوق الوصف الرابط مالتها. نفس الشيء هذه بعد، هذه تجي ستارة كلش حلوة ورهيبه، هذه بعد هم حلوة. وشوفوا احنا شلون لفيناها السنة اللي طافت، وحده بوحده، هذا الشكل اذا تتذكرون لما لفيتها معاكم. خلق. حتى منو اللي لفاها؟ انا لفيتها. انت لفيتها؟ انا لفيتها، يا. اقول مخلصة هذا يعني؟ انت اعطيتني اياهم. السنة اللي طافت حطيناهم هنا وهنا. سو هسه قاعد اقول الوعد خلينا نخليهم هنا. هنا عندنا التلفزيون صار. السنة اللي طافت كان التلفزيون هنا، بس سوينا هذا الحائط جديد، وهاي سويناها، وهذا فيديو كامل ان شاء الله انا صورته، المفروض ينزل قبل هذا، بس لانه رمضان فراح ينزل هذا الفيديو. الفيديو اللي وراه هاي شلون سويناها وشلون سوينا الحائط، راح تشوفون التفصيل المهم من وين جبناها. ما شايفين ارسلاني نزل ما نام قاعد. قررنا راح نخليها هنا بهذه الجهة. احس انه اول ما ننزل من ال basement بوجهنا هذه الزينة، وقعدتنا راح تكون هنا. على ما وعد يسويها خلوني أنا أسوي معاكم الطاولة. طبعا هذا الهلال سألتوني بالانستغرام، مشتريته من السنة اللي طافت من مارشال. هسه خلونا نرتب. الأرسلاني الحلو قاعد يساعدني ويخلي التمر بالصحن مالته. برافو أرسلاني. okay، مدير. تمام، perfect. Yes، هسه perfect. من ساعة واحد حطاها، كانت آخر وحدة هنا وجاية من هناك، قلت له لا start from here to here، صح ولا لا؟ هسه صارت حلوة. طبعا أرسلاني قاعد يصورني، ما أعرف إذا مبينة ولا لا. هاي الشغلتين من زان هوم ديكور، كلش روعة، راح أحط لكم على الانستغرام تحت بصندوق الوصف أيضا. وهذه بعد جبته من عندها، يخبرون. هسه أنا وياكم راح نخلي هسه هنا هذه الصغيرة راح أخلي فيها جوز، هذا هو الجوز. فشرت. لا لا لا، ماذا يحدث؟ يا حبايبي خليت الأولى فيها الجوز. هسه عندي أرسلاني راح يخلي هاي dried mango، جبناها من كاسكو وكلش طيبة. راح أخليها بالعلبة الكبيرة لأن الحجم مالتها كبير. Not enough, put more. Okay حبايبنا، خلصنا تجهيزات أو ديكور رمضان. مستعدين تشوفون اللقطة النهائية؟ بس قبل لا نروح please حبايبي، إذا حبيتوا قناتنا اشتركوا في قناتنا، شاركوا هذا الفيديو بين أحبابكم. واصحابكم حتى نكبر معاكم، لان انتم صرتوا جزء من عائلتنا. وتابعونا على جميع التواصل الاجتماعي، تواصل المواقع الاجتماعي، برومي روز نفس الاسم. وما نريد نطول عليكم، وراح ننزل فيديوهات ابو فليس على التيك توك، وهم هنا reels shorts في اليوتيوب. bye bye. يلا تعالوا، لا يلا خل نوريهم. يلا 1 2 3 let's go. 1 2 3. وهاي خلصنا. هنا سوينا طبعا الزينة، خليتها هذه هنا. هنا حطيت هاي الشغلات مثل ما انتم شايفين. هذا ال corner، ومن زمان كان خاطري انه يكون بهذا الشكل، corner رمضاني. وشوفوا المخدات. okay، هاي هنا هذا شكل الصالة مع طاولة الطعام مثل ما انتم شايفينها هناك. okay، واحنا واحلى شيء الطاولة اللي سويتها حق رمضان مثل ما تشوفون. خلينا هنا التمر، المكسرات بهذا الشكل.